يا ابو علي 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 خويا خويا هاي النار حدر خيامك والجمر وجر كفي تامك ميت بلا روح لو بعدك صويل يا حسين ميت بلا روح لو بعدك سويب ترضى اختك تنظر بقدامك ترضى اختك تنظر بقدامك فكري تايه واسبح النار الحشب صدر تشيب فكري تايه خدر بين عداك اصبح من سليم فكري تايه لا تلوم الاخت لو قامت عتيب فكر تايب لا تلوم الاخت لو قامت عتيب خلت تجيلك قل ابو فاضل عود يا كافل بالعطش قابل محجل الماي محجل الماي قل ابو فاضل عود يا كافل بالعطش قابل محجل الماي محجل الماي يا ابو علي يا ابو علي يا ابو علي احجي يا ابو علي حسين حسين لو رحت غير من اللي يبقى لي ما بقى لا كافل ولا والي قوم حط ايدك بايد وخل نروح شلون اروح وانا حرمه بلاوة شلون اروح وانا حرمه لحالي شردة كله خلق ضاق وما بعد منه لحال شردة كله العالم الله خلافك ايش يحصل بعيد شردة كله يا مرة لعزمها خويا ويا ولد شردة قلة يا مرة لعزمها خويا ويا ولد شردة لم منهم الخوف راعبهم طشرة وكلهم من غارة الخيل من غارة الخيل عمدك الحافر شمط في الحاير يكسر الخاطر بعد ما ضل حيل بعد ما ضل حيل يا ابو علي يا ابو علي يا ابو علي احكي هيا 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 انا طلب اخويا كلمه كبيره يا حسين قلت لي ما خليت يوم انا بحيره حيره صارت حيره صارت تاكل بروح وتقول اليوم زينب رايح عليا ديره اليوم زينب رايح عليا ديره سلبوني وانا سلبوني وانا خدكم مفتخر لو قلت خدكم سلبوني راسي شامخ عندي رفعت راس منكم سلبوني وانتو
باكر يطمكم سلبوني وانتم تراب الثرى باكر يطمكم هذا موضوعي نسفة دموعي ضاقت ضلوعي ما ظلت عيون ما ظلت عيون حيلي هدمته دمعي خلصته والأذى شفته ذبل هالجفون ذبل هالجفون يا أبو علي يا أبو علي